اللہم اغفر لحینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا و ذکرنا و انثانا اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان اللہم لا تحرمنا اجرہ ولا تفتنا بعدہ اللہم لا تحرمنا اجرہ ولا تذلنا بعدہ اللہم اغفر لہ وارحمہ وعافہ واعف عنہ وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه اللهم أدخله الجنة وأعذه من فتنة القبر ومن عذاب النار وأعذه من فتنة القبر ومن عذاب النار اللهم إن عبدك علي جيلاني عبدك وابن عبدك وابن أمتك كان يشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك أصبح فقيرا إلى رحمتك وأنت غني عن عذابها أصبح فقيرا إلى رحمتك وأنت غني عن عذابها اللهم إن كان محسنا فزد في حسناتها وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاتها اللهم أنت ربه وأنت خلقته وأنت هديته إلى الإسلام وأنت قبضت روحه وأنت أعلم بسره وعلانيته جئنا شفاء فاغفر له جئنا شفاء فاغفر له اللهم اغفر له وارحمه وادخله في جنة الفردوس اللهم ادخل عبدك علي جيلاني في جنة الفردوس اللهم ادخله في جنة الفردوس مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم اعذه من فتنة القبر ومن عذاب النار اللهم إن عبدك علي جيلاني في ذمتك وحبل جوارك في ذمتك وحبل جوارك فقه من فتنة القبر ومن عذاب النار أنت أهل الوفاء والحق فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم اللهم إن عبدك عبد المتين أصغر في ذمتك وحبل جوارك فقه من فتنة القبر ومن عذاب النار أنت أهل الوفاء والحق فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم الله أكبر السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ